ارتأينا أن نوريو للصحافة تاعنا اللي هي ناقلة الحدث، ونوريو لهم واش رانا واصلين وكيفاش رانا نخدم نتعاملوا معاهم.